معليش يا سيدي، فكرة مليحة هذه. كي عيطوا لي وانا لتم يقولوا لي امك الله اكبر، ولا اخوك الله اكبر، ولا باباك الله اكبر، ولا اختك الله اكبر، تضمنيني انت نبقى واقف على رجليا وتعطيني المناعة باش نبقى صحيحه؟ مستحيل. اكبر غلطه ممكن نديرها في حياتي اني نبعد على ميمتي. انا ميمتي هي ضوء عيني، هي نصي الثاني، ما ثم ما ثم ما ثم ما ثم ما نستعرف بوالو. نفني عمري على جال دارنا، انا ما عنديش مستقبل بصح مستقبلي نفني على جال دارنا، دوم ندير حاجة مليحة في حياتي. انا كي نعود برا نقول كون نصيب نديرهم الخير تاع الدنيا بكل، كون نصيب نفرحهم، كون نصيب الحاجة اللي دومونديوها يلقاوها. مستحيل. ساعات آراءكم قادرة تزيد تدمر الأب، وكما كاينة الناس آراءها ممكن تعاون.